اوقات كتير بتتمنى تشتغل مع ناس فاهمة شغلها، لكن ساعات ربنا بيرزقك بعامل من النوع ده. النهاردة جايب لكم اغبى العمال اللي عملوا حاجات مستحيل تتصدق. انا محمود المغربي، مستني دعمك للفيديو بلايك والاشتراك في القناة. صل على الحبيب ويلا بينا نبدأ الفيديو. سواق الحفار ده شكله ما يعرفش حاجة عن قوة ضغط المية، كان فاكر ان ممكن يمنع قوة المية دي بكل سهولة، لكن الموضوع اتقلب عليه خالص. الاتنين دول كانوا بيحاولوا ينزلوا الشحنة اللي في العربية، وطبعا قرروا يشغلوا دماغهم. يا ريتكم ما شغلتوها يا رجالة، اعملوا حسابكم انتوا مرفوضين رسمي بعد اللي حصل ده. سواق الونش ده دماغه في حتة تانية خالص، ربنا ما يوعدك بواحد زيه، لانه متخصص في تكسير العربيات مش في نقلها خالص. العامل اللي شغال بالكلار كده شكله اول مرة يشتغل النهاردة، لكن الصراحة المشكلة مش فيه خالص، المشكلة كلها طلعت في سواق العربية نفسه. 滚他妈！拿剑来！ 哎呀，我操人了！我操！ مين العبقري اللي فكر ان الجرار ده يشد الحمولة دي كلها؟ العمال دول حاولوا بكل الطرق انهم يفكروا علشان يطلعوا الجرار ده، يا ترى هيقدروا ينجحوا ولا لا؟ بعد يوم طويل حركة غبية من العامل ده اتسببت في دمار كبير جدا. ربنا يكون في عون صاحب العربية، ده العربية اتدشملت. ده على ما اعتقد اسوأ يوم في حياة العامل ده. بعد محاولة طويلة من سواق الحفار علشان يعدلها ويحل المشكلة، لكن في الآخر اتسبب في مشكلة أكبر بكتير، ويا ريتك ما عدلتها يا أخي. بجد أنا مش فاهم السواق اللي راكب عربية تنظيف الطريق بالمية بيعمل إيه في البحر اللي قدامه ده، يا جدع يخرب بيت دماغك. دايما الشغلانة اللي زي دي بتحتاج عامل خبرة زي العامل ده بالظبط. اخينا ده نسي يقفل الطبة بتاعة الزيت وتسبب في مشكلة كبيرة جدا، ده ما ينفعش يقعد لحظة كمان في الشغل، ده لو قعد دقيقة واحدة كمان هيخرب بيت صاحب الشغل. Don't be scared, alright? I ain't gonna argue.
تصدق ان عامل الحفار ده طلع محترف؟ بس السؤال هنا ازاي العربية دي اصلا هتطلع من هنا بعد اللي عمله ده؟ لو نفسك فعلا يكون عندك خبرة اتعلم من العامل ده، واللي واضح هنا ان ما يعرفش حاجة عنها اساسا. رغم المصيبة اللي الاتنين دول عملوها، لكن واضح انهم بيحاولوا ينقذوا ما يمكن انقاذه بأي شكل. Блядь, я закричу. العمال هنا بصراحة كانوا حاطين كل علامات التنبيه، لكن الشخص ده تفكيره كان في حتة تانية خالص. ده على ما يطلع من هنا هيكون بوظ الدنيا. تركيب المواسير دي بيحتاج تركيز كبير جدا. يخرب بيوكو، الراجل من الصدمة بقى واقف يرقص. اهو العامل ده بيوصل لنا رسالة انك لازم تحب شغلك. يا جدع يخرب بيت دماغك، ده انت سايب دماغك في البيت يا جدع. العامل ده بصراحة المفروض يترفد رسمي، على الرغم ان عارف ان في هوا جديد بيوقع منه علب الالومنيوم، لكن برضه مصمم انه يرفعها. يا جدع يخرب بيت غبائك. لما تركن عربيتك في المكان الغلط وربنا يرزقك بعامل حفار زي ده. وللأسف وصلنا لنهاية الفيديو، لكن الأوقات اللي دايما بقضيها معاكم بتكون من أحلى وأجمل الأوقات، وساعتها بكون مبسوط جدا. ويا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة وتشوف بقى الفيديوهات على القناة. أشوفكم بخير، سلام عليكم.